السلام عليكم، جمعة مباركة إن شاء الله، ربي إن شاء الله يتقبل صلاة الجميع إن شاء الله. يقول لي أنا جمعة ما نخدمش أنايا. أنا بالعكس يا صاحبي، أنا ما نخدمش كاع الأيامات ونخدم الجمعة. الجمعة لا يقول لها جمعة مباركة، راه يبارك فيها ربي سبحانه ويهبط فيها الخير، راه عيد المسلمين يا صاحبي، عيد المسلمين نخدم فيها أنا، والناس جاية من بعيد، الناس جاية من بعيد تاكل هنا وتروح للجامع تصلي وتدعي لي. هو المطر الله يبارك، شوف الامطار راهي الله يبارك راهي تنزل من السماء يا صاحبي. وخونا من هيه هاو يفطر من هيه، جماعتنا كاع راهم يتفطر هنايا، هذه كيف كاع راهم هنايا يشتي كاع الفرمة. اروح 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 يا رومبو، اروح يا رومبو. انت تخدم بالجمعة ولا ما تخدمش؟ نخدم خويا بالجمعة، لا ما نخدمو نخدمو نعاونو في رواحنا. الجمعة الجمعة اسمها جمعه.